بزاف ديال الناس علاش كيغرقوا في نظركم؟ علاش بزاف ديال الناس الخلعه زيت البانيك؟ انا نعطيكم مثال باش تفهموه اكثر. يكون كيعوم في الكشكوشه ياك فين كتعوموا اصلا نتوما فين كنتو كتعوموا شحال هذا كان ياك ماشي واحد محترف هنا كلشي ديبيتون ياك جمعوا معايا ما تخلوش ليا فيه علاش كنقول لكم جمعوا معايا؟ بقيت الا كتجمع عارفك مطلوق الا كتبقى تقول لي هذيك عارفك مزير صافي جمع دوي اوكي مزيان اشرف مزيان برافو معلم مزيان. انا حتى الكشكوشه ما كنتش كنوصلها كنمشي أيوه. الرمله مع الوجه. اسمع قال لك حتى الكشكوشه ما كانتش كتوصلها ولكن البارح اول سيونس فلوطات اول سيونس اللهم بارك. هذه دوزيام سيونس مع وجات عندنا من كافه تبارك الله عليك خديجه. بزاف ديال الناس علاش كيغرقوا؟ كيكون كيعوم في كشكوشه ياك اصلي ما في صدرو وكرشو الى اخره. كيجي شي موج كبير مثلا ولا حفره اش كيوقع ليه الماء وصل ليه هنا ملي كتجي موجه كتضربو كيفوتوا الماء ضروري الماء كيفوت ولا كانت حفره كيفوتوا الماء هو ما كيعرفش يفلوطي اش كيوقع كيحاول يضرب بعدا تحت ما ماشي تنف ملي كيطلع اش كيولي كيدير كيطلع يديه ياك كل غرق هنا فايت غرقتي ملي غرقتوا اش كديروا يديكم بحال هكا ياك واحد اخو با امي كتغوطوا واحد هكا كديروا ياك شوفوا لي دابا فمي وخنافي اللي كاينين فوق انا خدام بيدي تحت شوفوا لي طلعتي اش يوقع اوكي هايدي لتحت شنو طلعت ايدي اوكي خلاص عمرنا في الفندق نطلعوا ايدينا نهائيا اوكي انا نطلعوا ماشي مشكل حقاش انا مرتاح في الاخر ديال لاصيونس نقول لكم طلعوا يديكم ما تطلعوا حق الصافي صوره جيتو صافي راه كلشي بسيسيك صافي كلشي بسيسيك انا مطلع ايدي ها هما دونك الله يرضي عليكم يدينا ما يطلعوش بيد ظهري ها هما يدي شوفوا ايدي ما كيطلعوش راه لي هنا لا بغا طلعوا ايدي لا